بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها، أو كما قال عليه السلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا كمرفع سقطات أو أصغر منه بنى الله له بيتا في الجنة، أو كما قال عليه السلام: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وفي كل وقت وحين في السماوات والأرضين، وعلى أفضل الأنبياء بعد المرسلين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى سيدنا عثمان بن عفان، وعلى سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى سيدة النساء فاطمة الزهراء، وعلى حسنين الكريمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى